قصة مطربة جزائرية مخطوفة. كاينة مطربة جزائرية مشهورة وشابة بزاف. هاد الفنانة عندها أعمال مشهورة ومعروفة في المغرب العربي والمشرق. في عام 2016 بعثوا لها دعوة لإقامة حفل في الأردن، وهي قبلت وراحت ودارت حفلات أخرى. شهر جوان كانت دايرة حفلة مشهورة. كي خلاص الحفل كانت تصور الأماكن اللي تروح لها بسناب، وعندها متابعين كبار. دارت ستوري وقالت راني رايحة نروح واحد بلاصة شابة في الأردن، وقاعدة تصور لهم المكان وين راهي رايحة، وكان معاها مدير الأعمال تاعها. حول منطقة جبلية شابة بزاف، وصورت كلش وقاعدة تغني في نفس الوقت. كان كاين واحد واسمه علي مجنون بالفنانة هذه، وعلي عنده سوابق عدلية من قبل، وحضر كامل حفلاتها، وفي كل مرة يحاول يتصور معها ويتلاقى بها يمنعوه. بما أنه كان متابع وفي لها في سناب، عرف باللي راهي رايحة للمنطقة اللي كانت رايحة لها. حكم طونوبيل مع 4 أصحابه، وكانوا كلهم أصحاب سوابق عدلية، وراح وين هي ومدير أعمالها. قالوا له صحابه وراك رايح؟ قال لهم هيا دوك تعرفوا. وصل البلاصه اللي فيها الفنانه، بقى يشوف حتى لقى الطوموبيل اللي كانت فيها، وعرفها لانه قلت لكم شافها في ستوري تاع سناب. نزل عليه من الطوموبيل وراح من الجهه اللي ركبه فيها الفنانه، وكانت في يدو قطه لانه يعرف باللي تعشق القطط. راح يسلم عليها وقال لها انا نعرفك ومعجب بك. حكمت القطه وقعدت تلعب معاها، وقال لها علي ممكن تعطيني رقم تليفونك؟ قالت له راني مشغوله ومانيش قاعده في الاردن، لازم نسافر. قاعده تتهرب من طلب تاعو. شافت الجماعه معاه خافت، بصح ما بينتلوش. نزل مدير اعمالها قالوا هذه فنانه معروفه ومشهوره. قالوا عليه ايه راني طلبت الرقم برك. عطاه المدير واحد الرقم، وكيعيط عليه الفنانه لقى الرقم غلط. قالوا تمسخر بيا، وضربوا بكف. وجاو صحابه وضربوه حتى طاح في الارض. وراحوا لهذاك اللي سوق في طوموبيل قالوا له اهبط. قالوا هذه رزقي ونخدم بها على عائلتي. ونزلوه بالقوة وضربوه صحاب علي. وراح علي رفد الفنانة وخرج معاها بالطوموبيل وهي خايفة بها لواحد بلاصة بعيدة. وصحاب علي شافوه، والشوفير كان يبكي وخافوا يشتكي بهم. قالوا له ما تخافش راح نرجعوا لك الطوموبيل تاعك. بقاو يحوسوا على علي 3 سوايع ما لقاوهش، وهو دا الفنانه لواحد بلاصه بعيده وحبس الطوموبيل. قالها شوفي انا مجنون ومهووس بك. قالها نولوا اصدقاء. دالها تليفون وخباه. هي هبلت لانه اعملها كامل فيه وزيد خافت. ربطها وحاول انه يتعدى عليها، وهي تقاوم فيه، وصرات كبيره وعياط تم. المهم حتى لوين شافت في باب الطوموبيل لقات حديده. قالت له كل ما تبعدش والله غير نقتلك بها، بعد عليا والله ما نشكي بك. ورجعني من وين ديتني، رجع لي تليفوني. قالها واش يضمن انه ما تغدريش بيا وتشكي بيا؟ بما انه هو مجنون بها كي وعداته صدقها وحط ثقته كامله فيها. وهي حاولت تسايسو، قالت له خليني نتعرف عليك وكلش. قالها ندير كلش على جالك. وثق فيها وصدقها. قالت له تحب تعرف وتاكد باللي راني معجبه بك؟ ردني وين راني مقيمه نبدل قشي ونرجع نركب معاك. وصلها وين مقيمه ورجعت ليه. قاعدين يحكوا. قالها انا نحب اغانيك ومعجب بيك ومتابعك دايما. قالت له رجع لي تليفون برك تاعي. قالها الصبر كي تكوني رايحه نعطيهولك. استغرب علاش راه يتاكد على التليفون واش كاين فيه. عاودوا ولاو المكان وين خطفها فيه باش يحوسوا على مدير الاعمال تاعها. زادوا جا واحد الجماعه تاع المنطقه بسلاح. كي شافوهم صحاب عليه هربوا وخلاو غير مدير الاعمال. قالوا له انت واش دير هنا؟ قال لهم انا مدير اعمال هذه الفنانه. قالوا له مدير اعمال واش دير في الغابه؟ هنا ما صدقوش واكد لهم بلي هذه فنانه ومخطوفه. ولاو يحوسوا عليها الشرطه حتى لقاو طوموبيل وفيها الخاطف علي والفنانه معاه، وحكموه. وهبطت المطربه وقالت هذا خطفني وتليفوني راهو عنده. داوهم المركز وقالت لهم حاول يتعدى عليا. داوها المحاكمه وقالت الفنانه انا نتنازل على الشكوى. قالوا لها كيفاش تسامحيه هو خطفك وحاول يقتلك؟ استغربوا. قالت بلي انا وعدته لازم نوفي بوعدي ليه. ما فهموهاش وقالوا القضية لازم تتسجل لأنه فيها بزاف اتهامات. وهزوا أقوالها وحكموا صحاب علي تاني. وراحت نهار المحاكمة وزادت نازلت المرة الثانية، وتم الحكم على صحاب علي بالبراءة على خاطر ما يعرفوش أنه علي كان حاب يخطف المطربة، وعلي حصل على التنازل من طرف المطربة. بصح لقاو باللي هذا راهو رشرشي وعنده قضايا أخرى ما سمحولوش فيهم، وحكموا عليه ب5 سنوات حبس. الفنانة هذه نزلت أغنية في 2004 تحكي على الخاطف علي وتوصف في القصة اللي صرات لها، وهي مشتاقة ليه على خاطر هو اللي حست بحبه.
شيء غريب صح. وش رايكم في قرار الفنانة اللي بعثت لي القصة ما ذكرت اسم هذه الفنانة والمطربة؟ اللي عرفها من خلال القصة يكتب لي في التعليقات، لأنه حتى أنا راني حابة نعرف شكون هذه. وقولوا لي وش رايكم في قرار هذه الفنانة، واسكو كاين وحدة تقدر تحب واحد اللي حب يخطفها ويتعدى عليها؟ وش رايكم؟ إذا عجبتكم القصة بارطاجوها مع أصدقائكم وديروا جيم في الفيديو للمزيد من القصص.